Hello my students, today we are going to solve the last homework. شو مطلوب منا بهيدا الهومورك؟ To transform table 4 into a graph. And in a same graph, we want to draw the variation in the concentration of nutrients in the small intestine and in the blood, leaving the small intestine as a function of the intensity of intestinal absorption. So here we want to make what? And هون the variation in the concentration of nutrients in the small intestine and in the blood leaving the small intestine as a function. So قبل كلمة as a function عندي اثنين variation اللي هي concentration of nutrients in the small intestine والconcentration للnutrients when in the blood leaving the small intestine. دايما قلنا قبل كلمة as function as so شو بده يكون عندي y. So هون عندي ال y as a function of x على طول. بس هون عندي كم y؟ عندي y1 اللي هي concentration of nutrients بالsmall intestine وال y2 اللي هي ال concentration of nutrients when بالblood leaving the small intestine. لكن عندي 2 y as a function of the intensity of intestinal absorption. هيدا هو ال x. اوكي مثل ما تعلمنا على طول اي شيء بيكون قبل as function so أو regarding for example قبل كلمة regarding أو as a function بيكون y واللي بعده x y as a function of x. لما بتطلع هون على التيبل عندي intensity of intestinal absorption هي ال x. هيدول هن ال value تبعون ال x بدي احطهم على ال x axis. وهودي هون concentration of nutrients in the small intestine هي ال y1 أول y والconcentration of nutrients in the blood leaving the small intestine هي ال y2. إذا بتلاحظوا إنه اليونت تبعت ال y1 وال y2 هي ذاتها، هيك معناتها أنا بيكفيني أرسم y axis واحد، صح؟ just a one y axis لأنه عندي نفس اليونت. so كل هالفاليو اللي هون مع اللي بالواي 2 كلياتهم عندهم نفس اليونت. سو بحطهم على الفاليو بعمل لهم سكيل على نفس الواي اكسس. وعندي هودي اللي فوق هن موجودين فاليو على الاكس اكسس. اوكي سو هلا راح we want to draw the graph. بنبلش intensity of intestinal absorption قلنا هيدا الاكس، ما هيك؟ هلا عندي concentration of nutrients بالسمول intestine هي الواي 1 والconcentration of nutrients in the blood leaving the small intestine هي ال y2. اوكي سو خلينا نبلش نرسم الاكس اكسس. لحط الاكس اكسس لحتى ارسم انا الاكس وحط عليه الفاليو بدي اعمل له سكيل هيك لنشوف شو هن الفاليوز اللي عندي لحتى اعرف اعمل convenient scale. So عندي 10 15 18 25 33 50 55 extra ليوصل لل 85. the highest value هون اللي عندي اياه هو ال 85 و smallest value هو ال 10. so it's convenient to take for example a scale of 5 AU. اليونت هي اللي عندي اياها هون هي AU arbitrary unit. so رح اخذ 5 او فيني كمان اخذ 10 scale of 10 AU. أنا اللي أخذته هون هو 10 حطيت 10 20 30 رح وصل على 90 لأنه الهايست فاليو هو 85. سو بعد 80 رح ما هتكفيني رح أحط 90. أوكي وبحط intensity of intestinal absorption وبحط اليونت تبعيتها. هيك تكون خلصت الأكس أكسس. هلا بفضل لي أحط الواي أكسس. قلنا الواي عندي شغلتين بس بما انه نفس اليونت رح احط واي اكسس واحد. اذا تلاحظين هيدا الواي اكسس رح احط واي اكسس واحد هون. شو هن الفاليو اللي عندي هون لحتى اعمل convenient scale؟ عندي 60 55 51 44 40 لل 8 السمولست فاليو. وبطلع على concentration of nutrients بالبلاد leaving the small intestine يعني ال y2 عم يكون عندي 5 10 16 20 25 36 extra ل 63. لكن it's convenient اذا انا كان عندي space sufficient space بقلب الجراف بيبر حط 5 scale of 5 ملي جرام بير مليلتر. اوكي او فيني اخذ 10 نفس الشيء
اوكي اذا ما كان عندي space sufficient space على الجراف بيبر فيني اخذ 10. اوكي انا اخذت 10 20 30 40 50 60. الهايست فاليو هون شو عندي؟ اعلى فاليو مش 60، عندي 63 هون، ما هيك؟ سو هيدا الهايست فاليو. سو بوصل لكان ل 70 على الواي. بحط له الاليمنت. شو هو عم بحكي عن؟ شو انا الواي اكسس عم يحكي عن concentration of nutrients. ما في داعي اقول in the small intestine and in the blood leaving the small intestine. sufficient بكفي اني اكتب concentration of nutrients. بحط اليونت اللي هي ملي جرام بير ملي لتر. اوكي هلا بدي بلش. اكيد قبل ما بلش بحط السكيل ليك هو سكيل حطيناه هون. اوكي سو هيدا الواي اكسس 10 بحط اليونت اللي هي ملي جرام بير ملي لتر. اوكي واكيد اخذ سكوير واحد اللي هو هون 1 سنتيمتر. انتم اذا عم تشتغلوا على سكوير بيبر يعني مش كان جراف بيبر، سو فيكم تاخذوا 1 سكوير ايكوال مثلا 10 ملي جرام بير ملي لتر. يعني بتعتبروا ال1 سكوير هو 1 سنتيمتر. مش داعي اخذ الرولر واعمل عليها 1 سنتيمتر على سكوير، بتطلع كثير معجقه رسمتي. سو 10 ملي جرام بير ملي لتر والاكس اكسس اخذت ال1 سكوير هو 10 AU. هلا بدي اعمل دروينج للجراف. شو بدي اعمل؟ ببلش عندي اكس واحد وباخذ اول اكس مع الواي 1. اوكي الاكس ما عندي الا واحد، ما هيك الاكس هيدا الانتستين اوف انتستينال ابزوربشن، والواي عندي 2. ببلش اكس مع واي 1، بعدين بحط البوينت تبعون الاكس مع الواي 2 لانه الاكس هو كومن لاثنين الواي 1 والواي 2، ما هيك؟ سو بلش when x equal 10 لما كانت الاكس بتساوي 10 AU كانت الواي 1 يعني concentration of nutrients in the small intestine كانت 60. بدي احط هيدي البوينت، هاي اول بوينت، ما هيك؟ بلش x10 هيدي الاكس 10 اكيد بالرولر نستعملها. كانت الواي 1 يعني concentration of nutrients بالسمول intestine كانت 60. وين ال 60؟ بحط horizontal line. التقوا ببعض بهيدي البوينت، لكن هيدي اول بوينت عندي اياها. طب اللي له علاقه بالشو؟ بالواي 1 بالكونسنتريشن اوف نيوترينتس بالسمول انتستين. بكفي كمان بالواي 1. خليني كفي الكيرف تبع الواي 1 خلص منه بعدين بنتقل للواي 2. So when x equal 15 y1 equal 55. وين الاكس؟ لايكه. So ال 15 وين بدي الاقي ال 15؟ بين ال 10 وال 20 بالنص، بالنص تماما exactly. عم لاحظ عندي ال 15 وبكتب 15 لانه هيدا الفاليو مش موجود عندي على الاكس. So 15 وشو بدي احط؟ vertical line. واكيد هيدا مثل ما قلنا الفيرتيكال لاين بنعمله مش دارك، بنعمله لايت. So لانه ما بدنا نعجق رسمتنا بنرسم لاينز. اوكي او بتعملوه drop points. اوكي so شو عندي؟ concentration of nutrients in the small intestine يعني y1 كان 55. وين ال 55؟ هني بين ال 50 وال 60، ما هيك؟ هيدي 55 بحط 55 وهيدا horizontal line. وين التقوا؟ هيدي تاني point. يلا بكفي. when x equal 18 AU y1 equal 51. so وين ال 18؟ بتطلع هون هيدا 15 وهيدا 20. so ال 18 بقطعها 16 equal space 17 18 19 و 20. so وين ال 18 لحية؟ هيدي ال 18 AU. اوكي هيدا ال 18. so رح ارسم vertical line يوصل لعند البوينت 18. شو كانت الواي 1 بتساوي؟ 51. وين ال 51؟ هيدا 50 وهيدا 55. so بدي اقسمها 51 52 53 54 equal space. وهيدا لكن ال 51 بدي اكتب على جنب 51. بعمل horizontal line وهيدا ال horizontal line رح يقطع ال vertical line ببوينت اللي هي third point بقلب هيدا ال y1. اوكي هيدا third point. بدي كفي كمان. so when x equal 25. هلا وين ال 25؟ هيدا 20 هيدا 30 25 exactly in the medium. هيدا 25. ال y1 كان equal what؟ 44. وين ال 44؟ هيدا ال 40 وهيدا ال 50. ال 45 بالنص.
so ال 44 بقسمها 41 42 43 44 ونطلع لنا هيدي 45 so هيدا 40 4 so 44 بعمل horizontal line رح يقطع لي اللاين تبع 25 ما رسمناه بعد ليكون اللاين تبع 25 قطعوا so صار عندي قطعوا ببعض ببوينت هيدي هي البوينت اللي هي fourth point بكفي نفس الشيء 33 لما كانت الاكس 33 كانت الواي 40 اكسترال اوكي رح نكفي يعني هيطلع عنا هيدي البوينت بيرجع بيطلع عندي هيدي البوينت اكسترال اوكي رح يطلع عندي هيدي البوينت بعدين وهيدي اخر بوينت عندي when x equal 85 الواي 1 كانت equal 8 when ال 85 ليكا اذا بتطلع هيدا 80 90 ال 85 هي بالنص so 80 85 الواي شو كانت الواي so الواي 1 كانت equal 8 ما هيك when ال 8 هيدا 5 between 0 and 10 وال 8 هي 6 7 8 9 so هيدي ال 8 بعمل horizontal line اوكي اكيد انتم بالرولر بكون اضبط وهيدي vertical line رح يقطعوا بعض بهيدا البوينت لكن هيك هلا شو بعمل joining اكيد للبوينت بوصلهم ببعض وفيني لون هيدا الكيرف بالازرق او بالاحمر اللي بدكم اياه او فيكم تحطوا فور اكزامبل لاين بس البنسل اوكي بالقلم رصاص وتحطوا عليه فور اكزامبل البوينت بشكل اكس ها بوينت شكل اكس سو هلا شو بكون خلصت اول كيرف انا ما خلصت التيبل انا ما عملت ترانسفورميشن الا للاكس مع الواي 1 انا فضل لي اسا الواي 2 سو بحط ليجند على جنب اني انا اخذت اللاين اللي هو البلو كولر هو concentration of nutrients when in the small intestine هيدا خلصت منه هلا انا شو بدي ارسم concentration of nutrients where بالبلاد leaving the small intestine سو رح محي وهلا انا شو عندي رجعنا بنقول هيدا الاكس وهيدا الواي 1 والconcentration of nutrients in the blood leaving the small intestine هيدا الواي 2 سو هلا انا رسمت الواي 1 فضل لي الواي 2 قلنا على طول الاكس هي ذاتها الاكس هي common بيناتهم بيجي بدي احط الواي 2 يلا when x equal 10 هذا اول value كانت الواي 2 يعني concentration of nutrients بالبلاد leaving the small intestine قديش كانت بتساوي 5 يلا هنحط هيدي البوينت ما بدها شيء so هيدي الاكس equal 10 رح احط vertical line رح محيها so when x equal 10 كان عندي concentration of nutrients in the blood ال Y2 يعني كانت equal 5 when ال 5 at the medium هيك بالنص between 0 and 10 وين التقوا هودي two lines التقوا هون يعني هيدي أول point بال Y2 كفي when x equal 15 ال Y2 equal 10 يلا 15 وين ال 15 هيدي ال 15 between 10 and 20 15 اوكي برسم vertical line بيقطع ال 15 so ال y2 شو كانت بتساوي 10 هات لنشوف ليكت 10 كتير هينة وين قطعوا هودي اللاينز ببعض اكيد عم بحكي هيدا اللاين اللي هلا رسمته جديد مع هيدا وين قطعوا بعض هون اوكي اللي هلا رسمتهم so بكفي هي كانت second point third point عندي when x equal 18 ال y2 كانت 16 هيك لاحظين انه انا وين عم بشتغل هلا على ال y2 اللي هو third line بقلب التيبل عم باخذ الاكس مع ال y2 كل الفاليو اكس مع y2 ما دخلني بقى بال y1 خلصت ال y1 انا so when x equal 18 when ال 18 هي هون بقسم بين ال 15 و 20 16 17 18 19 20 ال 18 احيي هون so هيدا 18 رح اعمل vertical line
y2 كانت equal شو 16 وين هيدي بالنص ال 15 16 رح تكون بعدها بعمل horizontal line ورح يقطع اللاين اللي رسمته جديد هون لكن هيدا الثيرد بوينت مش هيك بكفي كمان when x equal 25 y كانت equal 20 يلا 25 ويني هوني 25 برسم vertical line هيدا الفيرتيكال لاين جديد عندي كانت الواي 220 وين 20 هي 20 قطعت لي اللاين اللي انا عملته وين لكن هيدي الفورث بوينت برجع بكفي انا ليك بكفي 33 25 هيك هيدي مع هاي اكسترول لوصل لل x equal 85 كانت ال y2 equal 63 وين ال 85 هيدي ال 85 اوكي رح تكون in the medium على القد وبكتب 85 كانت ال y2 equal 63 وين ال 63 هيدي 60 هيدي 70 بالنص هي 65 63 هي بقسم هيدي equal distance 61 62 63 64 معناتها 63 هي هون اوكي وبرسم horizontal line رح يقطع لي هيدا الفيرتيكال بهيدي البوينت هيدي اللاست بوينت اللي عندي اياها اكيد انا اكون حطيت البوينتات هون اخر شيء شو بعمل joining للبوينت اوكي وبوصل هودي البوينت ببعضهم اكيد بالرولر اوكي شو رح يطلع عندي رح نشوف الرسمه رح تكون بهالطريقه الجراف رح يكون عندي بهالطريقه حطيت البوينت كلهم اكيد بدي اعمل الليجند لهيدا الاحمر لاعرف شو هيدا الريد كولر الكيرف تبع الريد كولر هو الكونسنتريشن اوف نيوترينتس in the blood leaving the small intestine يعني هو الواي 2 اللي قلنا عنه ما هيك هيدا الواي 2 وهيك بكون انا خلصت الجراف بعد عندي شغله وحده شو هي التايتل لانه جراف من دون تايتل we lose the half of the points اوكي نص العلامه بتروح شو بدي اقول جراف هيدا جراف لانه منه هيستوجرام showing the variation على طول of y as a function of x وينه الواي لكن بتطلع عندي 2 y على التيبل the concentration of nutrients in the small intestine and that in the blood leaving the small intestine as a function of as a function of what as a function of x شو هي الاكس intensity of intestinal absorption اوكي يعني التايتل ما في اهين منه اني اعمل على طول y as a function of x هلا بدي اجي اعمل what بدي اعمل interpretation بدي اعمل interpret the following results الانتربريت مثل ما قلنا على طول هي analyze plus significance الانالايز شو هو بعمل relation between x and y اوكي لما الاكس increase شو كان الواي decrease ولا increase ولا remains constant هيدي هي الانالايز عم حلل السيجنيفيكانس بعطي meaning لهيدا الفاريشن اوكي كيف رح نبلش هلا فينا نعمل انالايز على التيبل او على الجراف مثل ما رأيتكم شو اللي عم يصير when the intensity of intestinal absorption increases from من وين عم تزيد 10 to reach 90 AU بحط مع اليو to reach 85 AU هيدا اعلى فاليو لانه مش ال 19 عندي 85 هو اكبر فاليو موجود على الكيرف to reach 85 AU شو اللي صار عندي بالواي عندي 2 واي بدي احكي عن 2 variation برجع بعيد when the intensity of intestinal absorption increases from 10 to reach 85 AU شو اللي صار عندي ببلش the concentration of nutrients in the small intestine هبلش بالكيرف اللي هو blue color the concentration of nutrients in the small intestine شو صار فيها عم بلاحظ عندي الفاريشن عندي وحده فاريشن ما هيك هي decreasing ولا increasing على هيدا الكيرف البلو عم لاحظها decreasing اول بوينت باخدها واخر بوينت باخدها بحكي عنهم وبقول الفاريشن between these two points يعني مش بحكي عن كل بوينتس موجوده لانه ما عندي فاريشن وحده اللي هي decreasing لو هيدا الكيرف بيرجع عم يطلع يرجع ينزل يرجع عم يعمل remains constant اوكي محل ما عم يوصل الهايست بوينت بالانكريزنج بدي وقف برجع بلش decreasing برجع بحكي عن الديكريزنج اوكي هيدا كله decreasing شو بدي اقول
So when the intensity of intestinal absorption increases from 10 to reach 85 AU, the concentration of nutrients in the small intestine decreases from 60 mg per milliliter to reach 8 mg per milliliter. اوكي هيك خلصنا من الكيرف 1. بس انا ما عندي كيرف واحد بقلب الجراف، عندي اثنين فاريشن. شو بدي اقول؟ بلاحظ الفاريشن هيدي عكس هيدي، شو بدي احط كونكتر بيناتهم؟ بقول while، ما هيك؟ however while the concentration of nutrients in the blood leaving the small intestine، هيدا هو الريد كيرف، شو عم يصير فيه؟ عم يعمل increase، ما هيك؟ increases، عم concentration increases from، عم تزيد من ال 5 ما هيك to reach what؟ هيدا ال 5 او فيني شوفها على التيبل ليكا increases from 5 to reach what؟ to reach 63 milligram per milliliter. So صعبة شي ما بدها، هرجع عيدها على التيبل هالمرة. So when the intensity of intestinal absorption increases from 10 to reach 85 AU, the concentration of nutrients in the small intestine decreases from 60 mg per milliliter to reach 8 mg per milliliter. However, the concentration of nutrients in the blood leaving the small intestine increases from 5 mg per milliliter to attain 63 mg per milliliter. هيك بكون انا خلصت الاناليزس اللي هو relation between x and y. شو فضل لي؟ فضل لي significance، اعطي significance لهيدا الحكي. اللي لاحظته في ناس لما عم يعطوني significance بيرجع بيقول لي for example this shows that the concentration of nutrients decreases and concentration of nutrients in the blood leaving the small intestine increases. انتبهوا بالsignificance ابدا ما بحط increases decreases. هيدا analysis، عم برجع عيد الاناليزس، ما عم بعمل significance، انا عم برجع عيد الحكي اللي حكيته. او مثلا في ناس بيقولوا لي more than okay the concentration of nutrients for example بال blood leaving the small intestine هي more than the concentration of nutrients in the blood in the small intestine. Sorry. So ما فيني اقول more than small than، بعدني عم بعمل analysis. So بالsignificance بعطي meaning وما برجع بعيد analysis. لكن ممنوع ان نكتب بالsignificance لا small than ولا higher than، اوكي؟ ولا اقول increase ولا decrease. هيدا analysis. شو بدي اعطي معنى؟ شو بقول for example هون؟ شو فيكم يقول significance؟ فيني اقول انه ال concentration of nutrients اذا بلاحظها عم تقل، ما هيك؟ لكن هي so وال concentration of nutrients بالبلاد عم تزيد. شو معناتها؟ this shows، اكيد بدي بلش جملتي ب this shows، this indicates، this signifies okay that the intestinal absorption ensures what؟ the passage of nutrients from the small intestine towards the blood. ما هيك؟ طالما عم يزيد النيوترينتس بالبلاد وعم يقل بالسمول انتستين، شو معناتها؟ معناتها الباسج للنيوترينتس عم يكون من السمول انتستين للبلاد، وهيدا عم يتأمن by شو؟ ensures by the intestinal absorption. لكن برجع بعيد this shows that the intestinal absorption ensures the passage of nutrients from the small intestine towards the blood. ما هيك؟ وفيني اقول مثلا concentration of nutrients in the small intestine شو هي؟ inversely proportional، يعني هي عكس الفاريشن للintensity of intestinal absorption. يعني ال y1 هي عكس الاكس، عم تتغير، يعني الاكس كل ما عم يزيد الواي 1 عم تقل، بينما الاكس لما عم يزيد الواي 2 عم تزيد. معناتها الواي 2 الفاريشن عم تكون تبعيتها in the same way مع الاكس، يعني هي proportional على الفاريشن تبعت الاكس، بينما الفاريشن للواي 1 هي inversely proportional على الاكس، لانه لما الاكس عم تزيد عم لاحظ انه الواي 1 شبه عم تقل. اوكي؟ او فيني اقول مثل ما قلنا هيدا الintestinal absorption ensures the passage of nutrients from the small intestine towards the blood and فيني اقول this passage is more accelerated، عم يكون اكثر at the intensity of the intestinal absorption شو is maximum. كل ما كانت الintensity of intestinal absorption maximum شو عم يكون عندي الباسج للنيوترينتس اسرع.
اوكي سو هيدا كان interpretation، بعتقد كان كتير easy وان شاء الله تكونوا فهمتوه. وننتقل للانتربريتيشن. هيدا الانتربريتيشن بتمنى تنقلوه to copy it on your copy book. For the next time عندي هيدا التيبل، so بدي اعمل transformation لهيدا التيبل into a graph، وبنفس السيم graph بدي ارسم هيدا two curves اكيد رح يكون عندي، لانه عندي x وعندي 2 y. لاحظوا رح يكون عندي نفس الجيفن. اوكي عم بحكي عن intestine absorption concentration of nutrients بال small intestine وبال blood leaving the small intestine. بس الديفرنس عن هديك التيبل انه هون شو عندي؟ اذا بتلاحظوا عندي اليونت هي different unit ملي جرام بير مليليتر، بينما الواي 2 كانت ملي مول رح تصير بير مليليتر، لكن عندي different unit. واكيد اذا كان عندي different unit بطل فيني احطهم على نفس الواي اكسس. شو بدي اخذ؟ اذا بتتذكروا قبل حالين منهم على الايستوجرام هول انه باخذ ساعتها 2 واي، ما هيك؟ هيدا اول واي فور اكزامبل واي 1 رح تكون اليونت تبعيته ملي جرام بير مليليتر. هيدا الاكس ورح ارسم كمان رح يكون عندي واي 2. ليش؟ لانه different unit. انا ما فيني اقول انه هيدي 60 هي ملي جرام بير مليليتر وبنفس الوقت ال 50 هي ملي جرام بير مليليتر. لا، ال 60 صح هي اليونت تبعيتها ملي جرام بير مليليتر، بس ال 50 هي ملي مول بير مليليتر. مش هيك ما فيني احطهم على نفس الاكس، على نفس الواي اكسس. اوكي سو بدي اعمل 2 واي اكسس، واحد للكونسنتريشن اوف نيوترينتس بسمول انتستين اليونت تبعيته ملي جرام بير مليليتر، وواحد كونسنتريشن اوف نيوترينتس ان ذا بلاد ليفينج ذا سمول انتستين رح تكون اليونت تبعيته ملي مول بير مليليتر. اوكي واذا بتلاحظوا انا كمان مغير هون الفاليو الارقام، بدي انتبه على سكيل اللي بدي اخده على سكند واي اكسس. اوكي سو هيدا هو الهوم ورك للنكست تايم. بتمنى انه نكون كلياتنا نحله صح، اكيد مع الانتربريتيشن اوف results. Thank you for your kind attention, and for the next time I will see you inshallah.